كيف بيعمل هيك ضرب؟ شو عمل؟ راح ليطلب ايد مرته، بس بده كان يتجوزها. بس طلب ايدها قام عطوه اياها كلها. يتعبى من نسيان يا شاويش امانات سجان.